معكم الأستاذ رشيد. عندنا مجموعة من الدروس ديال ليكونومي بطريقة بسيطة. متنساوش تابوناو في لاشين معانا وتبارطاجيوها مع الأصدقاء ديالكم باش المعلومة كاملة ديفيوزا بيناتكم الإخوان. وإن شاء الله حنا الهدف ديالنا وهو لا ريوسيت ديالكم كامل لي زيتيديون ينجحوا في لي زيتيد ديالهم. مرحبا بكم، وما تنساوش تابوناو معنا في لاشين ديال وتبارطاجيوها مع صحابكم. l'amortissement, la définition de l'amortissement, la définition simple, بسيطة. L'amortissement traduit la dépréciation ou la diminution de la valeur d'une immobilisation résultant de l'usage du temps du changement de la technologie. كما كتعرفوا l'amortissement هو واحد من النقصان من القيمة ديال واحد l'immobilisation سويت الاستعمال ديالو ولا لو طون ديال هذا الاستعمال ولا لو شونجمون ديال لا تكنولوجي. بان شي حاجه جديده غادي نمشيو. certaines immobilisations ne se déprécient pas avec le temps. شنو هما لي بيان امورتيسابل؟ هما لي بيان اللي كينقصوا من القيمه، يعني كتنقص القيمه ديالهم على حسب الاستعمال. بار كونطخ هاد لي بيان راه نو امورتيسابل. بحالاش؟ بحال لو فونت كوميرس. لا لو فونت كوميرس على حسب الاستعمال ديال هاد لو فونت كوميرس واش غادي نجيب لا كليونتيل، واش غادي نزيد من لا كليونتيل ديال هذا سميتو هاد الفونت كوميرس. لو تيران قد ما كيتمشى قد ما غادي نزيد من لا فالور ديالو. تيران في واحد لاني بريسيدون غادي قد ما كنتمشاو لقدام غادي نزيدو من لا فالور ديال هاد التيران. كاينين لي زيموبيليزاسيون فينانسيي تما نو امورتيسابل. غادي نمشيو لو رول de l'amortissement. Le rôle de l'amortissement, c'est d'établir le coût d'une immobilisation sur plusieurs exercices, le renouvellement de l'investissement, de faire profiter à l'entreprise d'une économie d'impôt. L'amortissement est constaté dans les charges. كما كتعرفوا هاد لو كو ما يمكنش هاد لو كو خص يتقسم على بليزيور اكزرسيس على حسب لا دوري دو في ديال هاد لو بيان. لو رونوفلومون دو لانفيستيسمون خص التشجيع ديال هذا لو رونوفلومون. ما يمكنش نستعمل واحد الآلة واحد لا ماشين لواحد المدة كبيرة وتبقى ديما عندنا، ما يمكنش. خص لو رونوفلومون ديال هاد لانفيستيسمون ضروري. سي بون. نجيو بروفيتي à l'entreprise d'une économie de l'impôt. يعني هاد لونتربريز قد ما كتمشى لوتيليزاسيون ديال هاد لو بيان اوتوماتيكمون كتنقص المردوديه ديال هاد لو بيان. هاد لوتيليزاسيون ديال هاد لو بيان غتنقص المردوديه ديالو، يعني اوتوماتيكمون خص سميتو خص هاد لونتربريز تستافد من واحد لا شارج اللي غادي تاثر في لو ريزولتا. كما كنعرفوا البرودوي موان لي شارج يتيغال واحد لو ريزولتا. هاد لو ريزولتا هو لو ريزولتا امبوزابل. سي بون. هذا هو لو رول د لامورتيسمون. نجيو لي كونسيبت دو باز ديال هاد لامورتيسمون. لي كونسيبت دو باز شنو بغينا في هاد سميتو في هاد لامورتيسمون، شنو غادي نستعملو في هاد لامورتيسمون. كاين مجموعه من المرادفات كنستعملوهم.
لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين هو لو كو d'acquisition و de production de l'immobilisation hors taxe. عقلوا على هاد hors taxe. ما كنشدوش l'immobilisation TTC وكنطبقوا عليه لامورتيسمون. ما يمكنش، خصنا نردوه اور تاكس عاد نديرو ليه لامورتيسمون ديالو. كما كتشوفوا معانا لو كو داكيزيسيون égal le prix d'achat plus les charges accessoires d'achat plus les charges d'installation et de montage plus la TVA non récupérable. هذا هو لو كو داشا. لو كو داشا كنحصلوا عليه وعندي ليكزومبل في هذا لو كور. لو بري داشا بلوس هاد لو كو داكيزيسيون كنحصلوا عليه انطلاقا من البري داشا اور تاكس بلوس لي شارج اكسيسوار داشا بلوس لي شارج d'installation et de montage plus la TVA non récupérable. إلا عطانا في التمرين هاد المعطيات كاينين اللي كيعطيو ديريكتومون لو كو داكيزيسيون سي بون ولا لو بري داشا ديريكتومون سي بون. إلا عطاونا في التمرين لو بري داشا لي شارج اكسيسوار داشا اي لي شارج دانستالاسيون اي دو مونتاج ولا لا تيفيا كنجمعو كامل هاد المعطيات عاد باش نحصلو على لو كو داكيزيسيون. كما كتشوفوا في هاد ليكزومبل باش نديتيرمينيو لو كو داكيزيسيون اور تاكس في هاد ليكزومبل بري داشا دان ايكيبمون 400,000 درهم، فري ترونسبور 10,000 درهم، فري دانستالاسيون 20,000 درهم. لو كو داكيزيسيون إيتيغال لا صام ديال هاد المعطيات اللي هي 430,000 درهم اور تاكس. هادي هي لا باز دو كالكول ديال هاد لامورتيسمون. هادي اللي غادي نستعملو هاد سميتو هاد لا فالور اللي غادي نستعملو بور لو كالكول ديال هاد لامورتيسمون. سي بون. les autres concepts de base de l'amortissement, la durée d'amortissement, c'est la durée d'utilisation propre à l'entreprise choisie en fonction de sa politique ou de sa stratégie de renouvellement des immobilisations. على حسب la durée كاينين les entreprises يقدر ما تفوتش لا دوري دفي ديال هاد ليموبيليزاسيون. كاين فواتير ترونسبور كتامورتا على 10 سنين، يقدر هاد لونتربريز تبيعها لا سيسيون، دير واحد لا سيسيون وسط هاد لا دوري دفي ديال هاد الماتيريال ترونسبور. يعني غادي تبيعها في سميتو في 5 ans اوتوماتيكمون. هذه هي لا دوري دامورتيسمون. لا دوري دامورتيسمون هي هاد 5 سنين اللي استعملتها لونتربريز. لو تو دامورتيسمون سي لو نومبر داني ديوتيليزاسيون اكسبريمي اون بورسونتاج. هاد لو تو دامورتيسمون كما كتلاحظوا هنا إيتيغال 100 على لو نومبر داني دامورتيسمون. هذا سي لو تو دامورتيسمون لينيير ولا كونستون. وغادي نشوفوا لي مود دامورتيسمون في الكور. عندنا كاينين اصلا دو تيب ديال لامورتيسمون، امورتيسمون لينيير ولا كونستون اي لامورتيسمون ديغريسيف. نمشيو l'annuité, c'est le montant de l'amortissement pratiqué annuellement. عندي قاعدة l'annuité. عندنا قاعدة أنه l'annuité égale la valeur d'origine fois le temps. وكامل هادشي غادي نشوفوه في التمارين إن شاء الله. Le cumul d'amortissement
cumul d'amortissement سي لا سوم دي زانويتي، يعني انطلاقا من هاد لانويتي اللي شفنا لو cumul d'amortissement سي لا سوم des annuités pratiquées depuis l'acquisition de l'immobilisation. C'est la somme des annuités. هذا هو le cumul d'amortissement. La valeur nette d'amortissement, c'est la différence entre la valeur d'origine ou la valeur d'entrée et l'amortissement cumulé. وغادي نشوفوهم في des exercices إن شاء الله. La valeur nette d'amortissement كنرمزو ليها ب في A est égal VO moins le cumul d'amortissement CA اللي هي la valeur d'origine moins le cumul d'amortissement. Remarque, les amortissements sont calculés à partir de la date de mise en service et non la date d'acquisition. هذه عقلوا عليها مزيان الإخوان، أن هاد لامورتيسمون راه كنكالكوليو على حسب لا دات دو ميز اون سيرفيس ديال هاد لو بيان، ماشي لا دات داكيزيسيون. يقدر هاد لي دات يكونوا بحال يعني راه كنشدو واحد لا دات، وإنما إلا كان هاد لو بيان ديفيرون هاد لا دات ديال لا ميز اون سيرفيس ديفيرونت على لا دات داكيزيسيون، اوتوماتيكمون راه كناخدو لا دات دو ميز اون سيرفيس ماشي لا دات داكيزيسيون. سي لو بيان عاوتاني دوزيام رومارك، سي لو بيان amortissable émis en service au cours de l'exercice comptable, la première dotation et la dernière dotation sont calculées. La dotation, il y a l'annuité. La première dotation et la dernière dotation, كنسميوها prorata temporé. هاد لو prorata temporé باش نحسبوه كي كنديرو باش نحسبوه. La première annuité est égale la valeur d'origine fois le taux d'amortissement fois le M sur 2. Le M, c'est le nombre de mois d'utilisation في النهار فاش دخل لهاد لونتربريز. هذاك هو M، le nombre de mois. وكذلك la dernière annuité, c'est la valeur d'origine fois le taux d'amortissement fois M sur 2. هاد لو M، شنو هي لا ديفيرونس ما بين هاد M الأولى ما بين هاد M الأولى؟ غادي نشرحها في تمارين. هاد لو M الأولى سي لا من النهار فاش دخل هاد لا ميز اون سيرفيس ديال هاد ليموبيليزاسيون حتى لا فان ديال لاني. غادي نحسب هاد لي موا اللي غادي يعطيونا هاد ام الاولى. الام الاخرى هي 12 موا هاد ام الاولى. سي بون، خلينا في الشهر جوج، كنحسبو جوج 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، يعني 11 شهر. يعني كنحسبو هاد البروميير انويتي على 11 شهر، و لا ديرنيير انويتي شحال بقى ليا في العام؟ بقات ليا وحده، بقى ليا ان موا في هاد العام. هذيك هي لا ديرنيير انويتي، لي موا ديال لا ديرنيير انويتي. كما كتلاحظوا le M, le nombre de mois d'utilisation de l'immobilisation pendant le premier exercice. M prime, le nombre de mois d'utilisation de l'immobilisation pendant la dernière année. M plus M prime est égal à 2, كما قلت لكم. Et toute fraction du mois est considérée comme un mois entier.
سي بون. يعني سميتو الى دخل في وسط الشهر يعني اوتوماتيكمون كونسيديري ان موا، يعني النهار 15 في واحد راه دخل في الشهر واحد. نهار 20 في 6 راه دخل في الشهر 6 اوتوماتيكمون، يعني كنحسبو داك الشهر كامل سي بون. كنمشيو لي ريجيم d'amortissement. كما كتلاحظوا لي ريجيم d'amortissement il existe du type d'amortissement. L'amortissement linéaire, c'est le régime commun. On amortit de manière régulière sur une durée déterminée. هاد l'amortissement linéaire ou la constant كتكون عندي la même annuité et le même temps. غادي نشوفهم في تمارين براتيكي وان شاء الله غادي تستافدوا مزيان. l'amortissement dégressif c'est un système selon lequel la dépréciation est plus importante dans les premières années étant abaissée. L'amortissement dégressif عندي واحد لو طو qui se différencie fois هاد لا فالور دوريجين قد ما في الاول في العمال الاولين كيكون هاد لانويتي كتكون بليز امبورطون في العمال الاولين على العمال الاخرين. غادي نشوفوها في تمارين ان شاء الله.